ايوه، انا وين وصلت؟ ايه معناته ما موجود. لطيف حبيبي بعد كبدي والله. يا شو الكلام السنع، شو الكلام الجميل الحلو. طب ذكر منتخب عافي عافيك ربي. هلا هلا. مو تو قبل كم يوم انت كنت موجود ولا كنت مختفي طول رمضان؟ حياك حياك يا صديقي حياك. كيف الحال؟ عساك بخير؟ صدق؟ يلا يعطيك العافية وهلا ومرحبا. بس من شغل ولا من شغله؟ انا قاعد اناديك عبد اللطيف، عبد اللطيف من شغل. اي قاعد اقول الله يعينك والله. شد حيلك شد حيلك شد حيلك يا صديقي، وبالتوفيق يا رب. ملاقة هذول ما يخلصون، ما ادري وين قاعد يطلعون لي. اوف الحيوانة انحاشت بسرعة. اي بص وصلت الان. خلصت انا اللعبة ترى، خلصتها الحين انا. الاعادة الثانية، الاعادة الثانية plus 2 ما ادري plus 1. الحين ابي اخلص حبيبي، الحين ابي اخلص شو اسمه. تبي تشوف، شوف الفيديوهات اللي نزلتها بالتيك توك واليوتيوب والانستغرام، الفايتات ملينا جودريك، لا يطوفونك، check عليهم حيل بط. Ritual Sword Talisman، هذا توني اول مرة اخذه. ضروري ضروري تشيك على هذا الفيديوهات، شيء مو طبيعي. الله يا الدنيا بص صاروا. لا لا انا قاعد استخدم السلاح لانه خلاص يعني، بس ان تشوف الفيديوهات وراح تعرف انا شلون قوي، مو البصه السهلين، انا قوي. check check على الفيديوهات، ضروري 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 ضروري. لا في بصات مهما كان يظلون قوايا، هذا ولا شيء اللي توه ولا شيء، بس في بصات مهما كان يظلون اقوى. ملينا اكثر شيء. ملينا تعتبر اصعب boss باللعبة حاليا. وايد ناس ما قدروا يفوزون عليها. ميلينا والله 4 أيام، يمكن 4 أيام وأنا مجابلها. I'm afraid I've very little to offer. Please stop this. I said don't hurt me. Could you? What have I ever done? عشان نشوفك على خير وانا سحور. يلا بالعافية بالعافية. See you soon إن شاء الله. من بداية الجسر وأداني لنهاية الجسر. Unspoken echoes linger here. Words of Queen Marika, who vanished long ago. If you wish, in Marika's own words, hear me, demigods, my children beloved, make of thyselves that which ye desire. Be it a lord, be it a god. But should ye fail to become aught at all, ye will be forsaken, amounting only to sacrifices. I see thee, little tarnished, smoldering with that red. البوسات صارت الحين سهلة خلاص. Back. الحيوان الكلب، نظامك كذي يا زفت. My utmost thanks for bringing me to the base of the Erdtree. Here, I can govern my own movement, and thus, the Accord is fulfilled. I shall depart to ascertain the purpose I was given. Farewell. I shall leave Torrent and the power to turn runes into strength here with you. I wish you luck in realizing your ambition. You have fought long and hard. I have no doubt you will become Elden Lord. ما تدري اني بصير Lord Frenzy. This is funny. ها ها، الله اكبر على التبويش. بعد يعدي الكلب، يعدي. هذا ناوي يذبحني. خذ كلب. حيوان خرعني. الكبد الايد هذا كلب. عثمان، ها جيت ولا بعد؟ اوف، ماكو طلعه. What the hell؟ شلونه؟ هلا هلا صديقي. وعليكم السلام بلوشي. هلا والله بالاصدقاء. Welcome welcome. الحمد لله تمام. شلونك شلونك؟ شو اخبارك؟ عساك بخير. كيف الحال؟ بلوشي بعد شلونك؟ والله نفسك، والله نفسك، مليت وانا اقول لكم يلا وهذا ماكو. ولا صدق ايام والله. توني قبل كم يوم قاعد نشوف فيديوهات القديمة. والله ضحك. ابراهيم ورياض. اي والله الله يسلمك. لا يبيله يبيله والله. حسدوم يا رب. لا تكفى سلمني عليهم. والله الحمد لله بلوشي. الله يسلمك. تمام التمام. اليوم كله قاعد العب مع عثمانو Call of Duty، وقاعد اسوي edit ما edit، والحين توني شغلت هذا. والله فوقه اي وقت انا جاهز، انا جاهز. الموضوع عندكم، انا جاهز. فوقه والله يبيله Among Us. والله حيل من زمان، من امه يبيله، من امه. باذن الله خلاص تم تم تمام التمام. الحين انا خلصت هذه، الحين يبي لي اخلص النهاية الثانية طواله. خلونا تعيد اللعبة من اول وتلعب مرة ثانية. انا قاعد انط غلط، قاعد اقول ليش قاعد اموت، نطتي غلط في مكان يمين. ياه فجأة صار الجو حار، الله على التكييف. حيوان. بس بس. اوف والله لحقيني. اوف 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 الكلاب. الحين اغير السلاح واخذ السلاح اللي يشق وجههم. اوف انهم الحيوانات. بس الحين ما يلمسوني. خذ. لا والله لو من زمان مسوي كذي احسن لي ولا هالمذله. أشوى. ها. الكلب. شباب اللي موجود ترى باقي 13 دقيقة لشرب الماء. ها؟ هلا هلا هلا، يلا تعال، وينك عثمان؟ أين أنت؟ يلا عشان بنخلص هذا نشرب مويه. يلا شنو هذا؟ Sealed by Morgott. لازم اذبح شو اسمه؟ Morgott اول؟ مين؟ تذبح مين؟ عثمان، شوف الباب مسكر. وين؟ ايه اي والله. اول مرة اشوف الباب شي مسكر. لازم اذبح Morgott بعدين ارجع. ايه روح طشره. طيب هذا المكان okay. الحين don't. شلون لعب؟ لعب والله قلب هذا Call of Duty والله وناسه اليوم. ايوه وناسه والله، بس من وقفت للحين ما رديت. شنو ما فهمت؟ اقول لك اليوم وقفت رحت كليت توني راد. ايه ادري. إيه. والله حذرت صدق يوم الاكل. اكيد. شربت ماي؟ قاعد اشرب ماي، باقي 8 دقائق. بس ما بقى شيء. ايه وين الطريق؟ المفروض وين الباب؟ وين الباب؟ شاب وين الباب؟ هذا على جنب، ايش فيك عند الشارع؟ ها؟ هذيك؟ ايه صح. اي لا يقولك تصعد من على جنب جهة الشارع، يعني ترجع ورا تنزل تحت تصعد على دراجون على جنب. ايه ولا. اوف الحيوان ابو السهم جاك الاسد، جاك جاني الاسد وياني ابو السهم الزفت اللي هناك، شفته؟ قزروها. اي والله قزروها. حق السي دي عندي، اذا مسوي load راح العب Elden Ring. اذا مسوي load Call of Duty. ليش ما يسوي load يعني؟ شنو بيسوي Call of Duty؟ يعني اذا لازم اقوم واشغل اللابتوب والدلوية هذه كذا. ما عدلت ال load اللي بالهذا؟ لازم اشيل من اللابتوب واجيب هني. ما لي خلق. لا لان بعد باكر راح اروح دوام وارد العب باللابتوب، عرفت؟ ترى دزيت لك الفيديو، سهل طريقة ال save تشيله، ما في اسهل منها. ايه لا اقصد يعني تعال الحين سوها، شغل اللابتوب عرفت، شيل وحط، عرفت؟ هذه ما له خلق. يعني اني اركب ال plug كذي، عرفت؟ المهم ما سوى load، انا كنت واصل capital. تعالي تعالي خليني اعطيك runes، تعال. يلا. والله العظيم. مصيبة. خل الحين اوقف يم bro هذا. دقيقة بس. وين السهم؟ يلا انا عند ال grace، عند ال grace واحد؟ هذه West Capital Rampart. مو داش ال capital. الله اكبر، وين احصلك؟ قاعد يقول كنت داش ال capital بالتوصيله اللي قدامي. تعال Church of Vows. مو واصل. ها وينك؟ تجيني عند ايجي كان معروف. ايجي صح. تعالي عند ايجي، خلنا اعطيك التغذى وتروح. يلا باقي 3 دقائق على الاذان بسرعه. شكله يجي بالاذان العيد، اشرب ماي انت. لا قاعد اقول لك، انت تقول اعطيك التغذى. قاعد اقول لك بيأذن بسرعه. انا اناديك صح؟ زين شوف اعطيك هذا السلاح وشوف سوبر. ها لفلتك اياه level 9 عشان اعطيك اياه على الاقل متلفل. يلا كف. راح احط لك هذه بالارض، حط له علامه. انا اللي حاط لك اياها، المفروض انا اناديك ولا انت تناديني؟ انت تناديني، ايش فيك؟ ايش فيك انت؟ كل شوي نضيع احنا بهالسوالف. اصلا اللي ما له خلق يسوي save، نقل ال save. اي والله ما له خلق. اذن. ها؟ اذن. بس خلاص. شوف الحركة هذه اللي اقولك عنها، شوفها. لا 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 خاسي والله. اي والله قوية هذه. وعليك بس. كفو والله كفو. هذا اي واحد بال PvP طقة واحدة تطير حظه. المهم شلونك بعد، شو اخبارك؟ المهم انا اقول لك الحين شنو يا عمي، ولا كان دايخ. خلينا نشوف، خلينا نشوف اذا يبي invader. الله اكبر. شنو؟ قاعد اضحك، انا يمكن الحين متبرع لك فوق 6 ملايين. لان كل مرة اتبرع لك فوق المليونين، قريب 3. الحين double. انطر انا اعطيك اسلحة بعد، اصبر. صكنا بالاسلحة. انت عندك اياه السلاح اللي توه صح؟ وريتك اياه. عندي اياه بس مو مسوي ولا شيء فيه، ولا حتى level 1. المهم خل اعطيك هذا سلاح ال boss الاخير الثاني عشان انت ما عندك اياه صح؟ احش يقول لي هذه تعيشني ملك سنتين. لا شوف انا وعثمان اوه اي كفو. شوف انا وعثمان ما نسوي هالسوالف هذه الا بعد ما نخلص اللعبه. الحين احنا خلصنا اللعبه، عثمان خلصها 3 مرات، انا خلصتها مره بس، خلصنا اللعبه finish، فخلاص نسوي اللي نبي الحين. بس ما تسويها وانت تلعب اول مرة. دير بالك. ايوه، المتعة هذه اهم شيء. الحين احنا خلصنا اللعبة، الحين احنا بس قاعد نسوي achievements. شو تبي؟ تبي هذا بعد؟ صح، ما ادري، هذا ما ادري شنو، اخذ هذا. اي هذا صح، هذا ما يطيح الا اوه، هذا Glintstone Kris، هذا كنا ما كان عندي. اي، قاعد اشوف في شغلات اعطيك اضبطك، شوف هذا. حتى لو زايدة بيع، اطلع منه فلوس. هذا في 10، هذا شوف عندك منه، ما ادري بعد. ايه. هذا اللورد ما اشيك. nice nice nice. اخذ هذا، واحد ثاني في 10. يلا زين. على الاقل تمسك اثنين، عرفت؟ ايه هم صح، ايه. اخذ لك واحد ثاني في 10 بعد. كفو. لا عثمان، قط هذا اللي بيدي، انت ما اعطيتني منه ولا واحد level 10. تبي هذا؟ تبي هذا في 10؟ يخسي، كفو. ايه، انا امس كلمت اثنين خاتمينها وعلموني ان اسلحتي زبالة وانا صامل فيها. شوف بداية اللعبة، الحين اوريك انا الاسلحة، الحين عطني دقيقة، الحين اوريك الاسلحة اللي عادي تلعب اللعبة كاملة وانت ما تفكر بشيء ثاني. يلعب PC هو، خليه اعطيه كم من سلاح انا. يلا اذا تبي، اذا انت PC تعال حياك، عثمان صاحبي يضبطك. بس يقتل المتعة، بس يلا عادي. يعطيك السلاح على الاقل. لا لا، سلاح سلاحين حياك. يعطيك سلاحين ثلاثة حياك. لا يا رجال ما تقصر. وحش والله، وحش والله، صدق تعجبني تعجبني. شوف الأسلحة هذا ما أنصح فيه، هذا اللي أنا عندي إياه ما أنصح فيه، هذا غشاش، هذا السلاح غشاش. بس شوف أي واحد تبي level عاد بيدك هذا level 10؟ إيه شوف. إيه. شوف أحش. هذا واحد، هذا my favorite، والثاني هذا. لا هذا ايام قبل your favorite. هذا ال Bloodhound. هذيلا تلعب اللعبة كلها من الاول للاخر عادي، ما راح تحس بملل وقوايه. Bloodhound ويا اللي تو مساع هذا. وين عثمان؟ هذا Bloodhound، امسك. كفو. امسك هذا بعد، يلا ها. هذا تبي level 9؟ ما ادري عاد اذا عجبك ولا لا. لا زين زين زين، مركش عندي زين. هذا تبي زين؟ تشيغانا level 25 full. nice. Moonveil تبي؟ كفو. تبي هذا؟ عندك هذاك عثمان اللي نفس هذا ال River of Blood، بس يكون الايدين الصوبين. هاك هذا، هاك امسك. كفو. هاك امسك. كفو. شو انت تبي العكس هذا بعد؟ اوه تبي ما شنو هذا؟ امسكه ما ادري. Rusted Anchor هذا مصدي. هذا تبي هذا مال قادرك. nice nice. اثنين بعد قادرك، شو تبي؟ في ال horn هذا يقولون قوي والله، ما ادري عاد. ملفل شيء مال السحر، ملفل 10. تيت حش. تبي شيء سحر؟ سحر. عصي انت ملفلها full. Incantations هذيلا ملفلهم full. okay هذيلا هني. ايوه. في هذه شبه full تقريبا، خذها. هذه بعد. nice. تبي هذه 9 قوية هذا الحين. اي حلو. staff ثاني مفول، هذا كنا لا هذا مفول مسكه. Demi Human Queen Staff. ما عندك هذا مال الغاية لوكاريا؟ لحظة لحظة لحظة، خلينا نشيل هذا لأن أنا ماسكه بيدي، ف من زمان ما أعطيتك منه الظاهر. أساسا مو معطيك منه. هاك level full 10. كفو. اي انا ابيع level 10. هذا ال seal اللي انت كنت تبيه اخذه. هذه ما ادري شنو full بعد، اخذها يلا. Invaded invaded. اوف يا انا invader. الحين يموت، خاف يموت. ما عندي اسلحة انا، المشكلة. اي شيء اي شيء، طلع اي شيء، طلع اي شيء. قاعد ادور لي سلاح الحين استخدمه، ما ادري عاد. يا هو يا عثمان. ياي المشكلة للحين ما حطيت سلاح انا. ياني اسمع صوته. لا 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 لا، هذا انا. وين ركبت اي شيء انا؟ عادي عادي، بس وينه؟ خلنا، ما ادري وين السلاح. تبيني اقط لك سلاح؟ لا لا لا، خلاص خلاص خلاص. خلنا ندوره، خلنا ندوره. طيب خلنا نقعد. انطر. والله نسيت شلون اتحكم اصلا. غريبة، وينه؟ ما اشوفه. طلعت انا. شنو قاطه بعيد ولا يتفلسف ولا شنو؟ طلعتني ابالي انت. هذا قاعد يقرا كتاب واحنا قاعدين. شنو؟ لقيته؟ لا. طلعت موسيقى. ها. Welcome back احش. عفس المتعة هذا وينه؟ المفروض يحطون بالخريطة وينه على الأقل. احنا يحطونه بخريطة تدري؟ ايه صح. لأنه invader، بس ليش وين اختفى هذا ما قايل؟ والله قاعد ادور انا. متأكد invader؟ كم يطلب منك crowns عشان تلفل؟ منك crowns علشان الفل حاليا يبي مني 440,000. ايه لان انا level 232. شوف انت كل ما تصعد بال level تقل الفايدة، القوة كلها بالبداية. وينه؟ ما ادري. يقولون لنا اذا طلع صح؟ لا ما يقولوا لك. لا اذا طلع من عندنا ما ادري يحطوا لك vanquish تي. انا عثمان قاعد يتمشى وقاعد يذبح. عشان كذي قاعد تجيني runes. شنو عثمان؟ اي لا قاعد يقول قاعد ادوره مو ما يلاقي. يعني اذا مو موجود عادي يكون طالع واحنا ما ندري انه طلع صح؟ ما ادري والله. لا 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 يكتبون اشكره. لا يكتبون. ايوه قاعدين. او يكون زابن بوش نص واحد اعرفه. لا أنا قاعد أتمشى ما قاعد أشوف أحد. حتى ما أشوفه. ال boss داخل قلعة أنت ذابحه؟ قلعة؟ أتوقع يمكن داخل قلعة اللي قدامنا هو قاعد. صح تصدق؟ أتوقع بالقلعة هذيك اللي قدام. ايه. الكايرة هذه. صح تصدق نروح له؟ يلا امشي. كاو كاو كاو. لا هذا انت طابقني انت ما شاء الله. والله طلعتك صح؟ هي قاعد الصرخ قاعد ادور، انا قاعد اطالع الشاشة. انا شفت واحد احمر بعيد ما شاء الله، انت ما مداك. المشكلة كل هاللاية واخر شيء يعطونا remedy. Awesomely has returned to their world. عثمان فصل. فصل لانك قاعد تمشي وصلت هناك، ولا فصل لانه فصل؟ لا لا فصل لانه فصل. تعال على نفس هذا اللي عند الباب. وين بالضبط؟ عند الباب. عندك؟ ايه main Caria Manor gate. يلا يعيك. شكله للحين موجود تصدق؟ هو؟ لانه ما اقدر انتقل بال grace ولا اقدر اطلع حصان. يعني هو للحين موجود صح؟ حطيت هذا قول لي. حطيته. صدق؟ وينك؟ ما اقدر استخدمه تصدق؟ لحظة خل اقطع ال tie. No player send back. No. Touch summon. ايوه اسمع لي. ما تقدر تركب حصان بال multiplayer، وش الحكمة؟ عشان لا حد ينحاش وبطيخ. هذه كذا شحنتك وش تسوي؟ ايه صدقك شايف مو هين ترى السلاح هذا. ال heavy ماله نار. ايه بس اذا شحنته تصدق؟ ايه بس اذا شحنته. هو الحمار هني. المشكلة انه معطيك كل شيء مع سعرها بينزل عليكم فوق الحين. ايه قول لي شنو السلاح اللي تبيه قلت لك اياه. لا خل السلاح عندك. Okay عندي هذا زين. خلنا على هذا يلا. شنو؟ Okay وين ما ركبت انا هذا. Okay الايد هذه خل تنزل علينا الحين. شو خلاص؟ انا ما اقدر استخدم السحر عرفت؟ ولا ما ايش سويت فيها؟ غريبة. أول مرة أشوفها تتحرك شي تحترق يمين يسار. عندك أي سيف نار شو يسوي فيها؟ واو. Bloodmoon Veil يعتبر نار؟ إيه أو السيف ساموراي اللي هذا يحرقهم كذي. طشرتهم عثمان. هذاك وينه؟ خليه بس. والله تني حرام قاعد يجمع rune هني بهال شنك مشيشنا شغل لابتوب يعني انت ولا شنو؟ والله الله ما شفته. المفروض يسمعنا قاعدين نذبح. هو اللي مسوي لنا invade خو. قاعد احسسك بالاحساس انت سويته في ذيلاك الناس. ايه صح. ما اقدر حتى استخدم ال grace اللي هني، ابطله ان اخذه. ولك فوق شكله ناطرنا عند العملاق. يمكن. لا انت بتصعد الاسانسير. انا مو مصعد الاسانسير عثمان. انا مو مصعده. مو صدقك عثمان. والله قاعد اركض كذي مت طلعت من فوق. ولا يعني هو اللي مصعد الاسانسير؟ هو شكله ايه. انا ما صعدت الاسانسير الا اذا حاسبها من اللعبة اللي طافت. اكيد حاسبها من اللعبة اللي طافت. ممكن. خليك خليك. رايك عند الباب؟ ايه خليك هنا هيك. تقدر تجي على طول؟ ايه اصبر كايك. يلا واقف في نفس المكان اللي انت طلعت منه. عرفت اكيد هو هذا. صاعد فوق. هو انت مو داخل المكان هذا كلش؟ لا لا مخلصة شوف. لا مخلصة يعني باللعبة هذه؟ ايه. مخلصة. لا اللي يمكن حاسوين انت اللي صاعد. دعوة طالع من المكان ورحت عند غدان وما ادري شنو، ما اتوقع. ايه يظل صاعد فوق. صدق؟ اي. طلعت لك؟ وين حاط انت؟ كاهي كاهي ايه. شوفوا. الحين هذا ثاني grey فيه ما اقدر استخدمه. حتى بطل. القوة العدائية. طيب. خلاص طيح. يبي له heavy عشان الطشرة يرجع ورا. ايه. دعوة هذا وينه يا اخي؟ اني؟ وصلنا عند العملاق. الحين ما في حد يساعده. في boss هني. ذابحه. تعال تعال، دام انه وياك مع بعض معناته حقك انت. اوف. Bloody finger god murder has returned to their world. اوف. اي شيء. الظاهر هذاك اللي إيه؟ بالنسبه ل boss هذا. صح؟ ايه. شلون؟ رد ديرته. وفا ليش هذا بعد موجود؟ ايه لان انت وياي تعال بنص لسه من حق boss ولا ما شيء. افا لقد هرب. قاعدين ندور اخر شيء هرب. وين كان منخش؟ كلب شفته؟ اي حسيت فيهم لما شقيتهم ذاك اليوم. قاعدين يدوروني متمللين. عادي يدش علينا واحد ثاني ولا لازم تعيد ال session؟ عادي يدش بس يطول. والله يا اخي ما ادري، اخذ لي خفه قبل الدوام. الساعة كم دوامك؟ 8. حالات الغفوة 3 ساعات ونص حلوين. والله شكلي باخذ قفة عيل علشان ان شاء الله باكر اكون صاحي. خلنا انتحر عيل. اوف. اخ انا بطلع. ايه ولازم انتحر. انا زين شنو؟ متى بقعد كذي؟ باكر عيل اروح اداوم انا، يمكن ارجع شغل الكمبيوتر يكون مسوي نفس الطريقة load، اعطيك 2 مليون بعد. اي والله تصدق. زين شنو هذا زين؟ زين اشوى رد طبيعي الوضع. رد طبيعي الوضع. يعني معناته باكر نخلص ال frenzy ان شاء الله. ايه باكر نخلص ال frenzy. راح اسوي حركة save نخلص ال Elden Lord وخلصنا. ايه هاي سوالفك. وتيبه full ها؟ ها؟ تيب ال game full. ونيب ال game full. انت ايش كثر باقي لك علشان تخلص اني؟ يعني باكر انا وياك نيبها مع بعض full ان شاء الله. وانا ان شاء الله اذا قاعد جابلت كذي خلصه ساعة ساعة ساعتين يمكن. الدوام ها؟ اي شيء كذي اجيبه. طيب كباشر ابصم بس وارجع عرفت؟ Okay. اي اثنين اروح اجابل واخلصه. ايه اي والله. يلا خوش خوش عيل. يلا يلا see you see you. Okay. ايه اوه انت قاعد يخترب عليك شويه شغلات. ايه ايه هذا مكان البيت موجود بال capital. اخ بس يعتبر timeline ثاني، عرفت؟ Round Table هذا المكان، بس لما تجي بالعالم هذا غير، يعني شويه يكون في شغلات غير، مو نفسه، يعني ما في احد. ايه. إيه بس تاخذ ايتمات وتطلع. حتى تشوف هالمكان، الحين اوريك اياه عشان تفهم قصدي. شوف الدري مكسور. شوف الدري مكسور. يعني غير شوية. وهذا الباب مبطل، وهذا الباب مبطل. ايه انا اللعبة ما ادري اذا قلت لك ولا اللعبة كلها ترى مخلصها من غير ما اسوي سامن حق ارواح ولا شيء. اللعبة الاولى ما سويت سامن ولا حق شيء. هني اللعبة الثانية خلاص يعني قاعد العب. بأريحية. بس النهاية الأولى لا، بروحي 1-1 1 في 1. هذا السلاح ما تتعب نفسك. لا اللعبة ترى مسهلينها، اللعبة هذه الجزء مسهلينها، جايبين أرواح، ما أدري شنو، وايد في شغلات جديدة ما كانت موجودة بالأجزاء الثانية، ال Souls الثانية، عشان كذي الأجزاء اللي قبل صعبة ومو أي أحد يقدر يلعبها. اللعبة هذه حطوا لك الأرواح هذيلا. اللعبة اللي طافت ما كان في هذيلا، ما كانوا موجودين هذول الأرواح، ما كانوا موجودين، فهذه مسهلة اللعبة. أنا قاعد ألعبها كأني قاعد ألعب اللعبة القديمة بصعوبتها من غير الزيادات، فخلصتها بصعوبتها الأصلية، الحين قاعد أكمل عادي. فما لأن شنو، ما قاعد أحس بالمتعة، أدش على ال boss أطقه ويا أرواح وأفوز سهل. اي لا قبل كانت وايد صعبة، مو أي أحد يلعبها، الحين الكل يلعب، الكل قاعد يلعبها، ففرق. بسرعة، هذا boss صعب صعب، مو ما تذبح بهالسهولة، بس لأنه خلاص السلاح هذا ويجيب ال summons وخلاص فزت. شفت شلون؟ عشان شي قاعد اقول لك اللعبة مسهلينها وايد، بس انا لعبتها بصعوبتها يعني اشوي، يعني انا هذا اللي مريحني. أنا هني خلصنا. هذا السلاح ما لعبت فيه بالبداية، ما لعبت فيه، هذا وايد OP وايد. Hello again, old friend. Allow me a moment to converse with you. You are unable to enter the Erd Tree. No, prevented by the mantle of barbs. The thorns are impenetrable, a husk of the Erd Tree's being that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey with me to the Flame of Ruin, far above the clouds, then, and guide you down the path to becoming Elden. I wish to journey with you once more to the Flame of Ruin. Then I can set the Erd Tree and guide you down the path to becoming Elden Lord. الميزة اللي فيها مفيدة مرة وتعطي دمج عالي. I wish to journey to the flame then and guide you. Good morning. هلا هلا والله. Good morning. هلا والله، كيف الحال؟ صباح الخير. Good morning. الأخبار سارونا؟ ترى كل شيء تمام. How's قرقعان؟ How's everything؟ بخلصها، ما بقى شيء، ما بقى شيء واخلصها ان شاء الله. باكر اتوقع بخلصها. باكر خلصتها انا، بس باقي today was قرقعان. It was fun. Nice. Glad you had fun. ايه مثل ما قلت لك اللعبة بتخلص، ما خلصتها يعني، بس باقي كم achievement واخلص اللعبة خلاص، وبعدين راح اغير ان شاء الله. ليش ما تحبين اللعبة هذه؟ تكمل بعد. If you intend to claim the frenzied flame, I ask that you cease. It is not to be meddled with. It is chaos, devouring life and thought unending. However ruined this world has become, however mired in torment and despair, life endures. Births continue. There is beauty in that, is there not? If you would become Lord, do not deny this notion. Please. Leave the frenzied flame alone. The frenzied flame is not to be... It is chaos, so please. خل اسكر اللعبة الحين شوية وغدا اشغلها مرة ثانية. ما شاء الله الحين صار لي 192 ساعة ونص. 192. I didn't play it yet. I want to. صدق بتلعبينها؟ نايس والله، اللعبة حلوة، اللعبة حلوة. I want أسوم to go live. أسوم؟ اليوم مريضة أسومتي. أسومتي اليوم مريضة، راحت المستشفى. الحمد لله على قولتهم تمام التمام. كلميها كلميها، سألي عنها. اليوم كانت تعبانة. اسوم ان شاء الله بتدش live، بس ما ادري هاليومين كانت شوي مشغولة كنا. شرمايك يا رب بعد جدي والله احش حبيبي والله تسلم. الحين هي نايمة بس هي دشي عليها زين، كلميها وهذا. ما اتوقع باكر الداوم، ما اتوقع، اكيد مرضية. ليه العربي بالشات معكوس؟ لأنه عربي. مو مضبطينه هم من عندهم البرمجة، مو مضبطين حق العربي او لغات ثانية بس الانجليزي. فبالشات عادي، هني بالشات عادي، بس بالهذا هني مقلوب. الانجليزي يطلع عادي، يطلع عادي ما في شيء. انا اعطيك فلوس. بديتك والله سارونا، يعني والله مثل ما قلت لك لازم انا صراحة ودي بس اقعد وياك واسولف وياك، بس لانك انت تفهميني وقاعدة تسمعين لي، ف يعني لو افضفض بس والله ان شاء الله ان شاء الله قاعد اضبط اموري الحين، قاعد احاول اشد حيلي، قاعد اشتغل، قاعد اضبط الامور ان شاء الله يعني. يو اشوى ان شاء الله ان شاء الله. والله مثل ما قلت لك ودي اليوم قبل باكر، بس انت تدرين لازم الواحد هني بالكويت يصير مليونير علشان بس يقدر يتزوج. حبيبي يا حش، امين امين، الله يسمع منك يا رب. تسلم تسلم، اي والله انا احتاج هالدعوات هذه. يبي امين يا رب، امين يا رب. ان شاء الله ان شاء الله. حتى بالسعودية كل سنة اصعب من اللي قبلها. اي والله ترى صدق يعني الاحوال ما ادري شنو، والمشكلة يقول لك الحين الاوضاع راح تصير اسوء، يعني تكفون يعني الوضع يصير اسوء، يعني معناته مستحيل الواحد يقدر يتزوج، مستحيل الواحد يقدر يعيش. وين قاعدين؟ اللي قاعد يمشي، اللي قاعد تمشي حياته طبعا الا من رحم ربي، اللي مزور شهادته، واللي متوظف بالواسطة، واللي ما ادري شنو يسوي، ما ادري شنو يعني عادي عنده فلوس حرام، هذيل ماشي حياتهم. بس احنا ما نبي كذي، عشان الواحد يرفع معاشه، علشان سبحان الله يعني تفكير الناس ما ادري شلون. اي واضحة، لان انت اذا تبي تتزوج مو نفس ايام قبل، يحتاج ال شلون اقول لك يعني امين يا رب. المسلمين والمسلمات الاحياء منهم. امين يا رب يا سارون، امين يا رب. والله كل شيء عاد اذا تزوج. انت ليه احنا وياك هالفكره سالفه العيال؟ سالفه الاسامي؟ هذه توك الاسامي هذه حبيتيها ولا من زمان؟ الاسامي بالذات. ما اقدر اسوي هذه الا لما اشيل كل شيء. علشان الحركة هذه. شوفوا شلون جسمه احترق. شوف عيونه شلون تغير لونها. هذه النهاية مالت ال ending مالت ال Frenzy Flame. نهاية ال Frenzy Flame. هم اللعبة فيها 6 نهايات، هذه واحدة من النهايات. لازم تنهي اللعبة بال Frenzy. شوف عيونه الشخصية، تغيرت عيونه. Golden Throne. كنت بطيح. ايوه، ها سارونا موجودة ولا؟ هيوغو. يبي. قاعد اقول انا اختفت ترونا. ايه. اوبا. اوف. شقوني هذول. احس اني دخت، بس خلاص اوصل مكان اسيف بعدين ان شاء الله راح انام. دختو دختو دختو. You have inherited the frenzied flame. A pity. You are no longer fit. Our journey together ends here. And remember, should you rise as the Lord of Chaos, I will kill you. As sure as night follows day, such is my duty. For allowing you the strength of runes. ما خلص شنو؟ Goodbye, my companion. Goodbye, Torrent. لعبة خلصتها، قاعد اخلصها الحين مرة ثانية. قاعد اخلصها الحين مرة ثانية. لأن شنو الحين أوريك، لحظة. النهايات الحين أوريك. حق الناس اللي مهتمة بسوالف النهايات وكذي. ايه هذه مرة ثانية مرة. قاعد أقول لك. الحين أوريك ليش. هذه الحين اللعبة. زين، هذه الحين اللعبة. شوف خلصتها أنا 93%. ها فوق 93%، 42 achievement اللعبة. أنا مخلص 49 achievement، باقي ثنتين اللي أنا قاعد أسويها الحين، النهاية الثانية وفي النهاية الثالثة. يعني هذول كلهم أنا مخلصهم. شوفوا اللي قاعد تشوفوا ذيلا كلهم مخلصهم، كلهم مخلصهم، بس باقي هالثنتين. اخلص هالثنتين واخذ obtain all achievements، كذي انا خلصت اللعبة كاملة بلاتينيوم. عرفت ليش؟ قاعد انهي اللعبة كاملة. عشان اخذ البلاتينيوم. فان شاء الله اليوم اخذ واحدة، يعني باكر ان شاء الله احتمال اخلصهم اثنيناتهم باكر ان شاء الله. بكره اخلصهم اثنيناتهم ان شاء الله. يلا اصدقائي يعطيكم العافية، ما قصرتوا. ان شاء الله نراكم غدا. انا راح اشبك احتمال ثنتين ثلاث ثنتين ثلاث للفطور ان شاء الله. فان شاء الله نراكم العصر باذن الله تعالى. يعطيكم العافية. مشكور. اوه توني استوعب عليوي، عبالي احش اللي قاعد يكلمني. اي قاعد اخلصها مرة ثانية مثل ما شرحتك تو. ويلا صارونا see you guys كلكم. فان شاء الله نشوفكم العصر باذن الله. يلا متني. ايه البوسات، ايه لازم اعابل وياهم عشان شي انا.